السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، وممكن كمان نكون منه شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو شنطة، أي حاجة حابين نكونها من شكل مربع. مربعنا النهاردة سهل وبسيط، وأتمنى يا ربنا يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش فضل الله يسعى أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهاردة أو مربعنا النهاردة ممكن نكونه ببقايا الخيوط، يعني تشغلي كل مربع بلون وبعد كده تشبكي المربعات كلها في بعضها. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة أو بالخيط والإبرة، ولو حابين كمان باستخدام غرزة الحشو مفيش مشكلة، هي تقدري تشبكيها بأي طريقة من الطرق الموجودة عندنا على القناة. عندنا على القناة أكتر من 10 طرق للتشبيك، أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم لو حبيتوا إن انتوا تراجعوها. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين بالبداية هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك، ده سمك الخيط معانا، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. عندي هنا دي 3.75، لكن ما يعادل 3.5 مليمتر من الإبر السيليكون أو الألومنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة مكونة من 4 سلاسل، بسيب مسافة من الخيط ولا في الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأسحب منه طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. لو حاسين ان هي هتكون ضيقة شوية زودي سلسلتين كمان، مش هيحصل اي حاجة. هسيب الثلاث سلاسل دول، طب نزود كمان سلسلة عشان ايه ما تبقاش ضيقة معانا قوي. هسيب الاربع سلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة معانا، ولو ان على فكرة لو اشتغلتوا الاربع سلاسل مش هتكون وحشة، هتكون تمام جدا. بدخل وبخلي معايا كمان خيط البداية وبرتفع، بلف الخيط عفوا، وبخرج من الحلقتين دول والحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بعد كده هبتدي اشتغل داخل الدائرة اللي احنا كوناها دي 16 غرزة عمود بلفة. في البداية هبتدي ارتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع، لاني مش عاوزة ان انا اخلي 3 سلاسل البداية هما اول عمود عندي. ده ليه يا رندا؟ عشان خاطر انا مش بحب ان طبعا اول عمود لما بيكون سلاسل، لما بتيجي تقفلي بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة هتبص تلاقي فيه فراغ باين عندك ومش لطيف. ثانيا بيكون في فراغ كمان في مكان اول غرزة في الجوانب ما بين كل غرزة، اللي هي الغرزة الاخيرة والغرزة الاولى اللي احنا بنشتغل. فافضل طبعا ان انت عشان تتلاشي الفراغ ده بترتفع سلسلتين، 1 2، وبعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع، يعني حاجة تسندي الغرزة او تخليني اوصل لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها. احنا طبعا غرزتنا غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاع 3 سلاسل، لكن دول سلسلتين ارتفاع مش عدد من الغرز اللي معايا. طيب ابتدي اشتغل 16 غرزة عمود، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة اصبح معانا حلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معانا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم كده 1. لما بدخل في السلاسل بخلي معايا كمان خيط البداية على الابرة، 2 3، وبكمل لغاية ما يكون معايا 16 عمود بلفة في نهاية الراوند وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. نبتدي نعد مع بعض، طبعا هنتجاهل السلسلتين ملناش علاقة بيهم، نبتدي نعد من حرف الفي الأول عمود. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. معانا 16 غرزة عمود بلفة بالشكل ده اهو. خلاص خيط البداية انا كده خفيته معايا. هبتدي لأول عمود اروح له، بسيب طبعا السلسلتين ماليش علاقة بين، بروح لأول عمود اشتغلته واقفل بغرزة منزلقة. بصوا بقى يا بنات، زي ما قلنا مع بعض انا هنا قفلت في اول عمود، لو شفتوا مش هتلاقوا فيه فراغ في المكان دوت ما بين العمود الاول والعمود الاخير زي ما احنا شايفين، السلسلتين مالين الفراغ ده. ثانيا ان انا لما قفلت في حرف الفي، فوق حرف الفي للغرزة الاولى نفسها، يعني ما قفلتش في السلاسل. لو قفلت في السلاسل هبص الاقي ان السلسلة اتشدت واتمطت معايا وادتني فراغ شكله مش لطيف، وده طبعا احنا بنتلاشاه بالسلسلتين الارتفاع دول، 1 2، وبعتبرهم سلسلتين ارتفاع. وهبتدي ادخل فوق كل غرزة اشتغل عمود وبعدها سلسلة، هلف الخيط وفي نفس الفراغ عندي هو ادخل اشغل عمود بلفة 1 وبعد منه سلسلة مسافة، الف الخيط على الابرة وبروح للعمود اللي بعده، عمود سلسلة، الفراغ اللي بعده عمود سلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 16 عمود و16 سلسلة. هكمل وارجع لكم.
في نهاية السطر اشتغلنا زي ما احنا شايفين معايا 16 عمود، وبعد كل عمود وعمود سلسلة. طيب هنروح لأول عمود اشتغلناه. طبعا السلسلتين احنا ملناش علاقة بيهم. لأول عمود نفسه بنزل تحت حرف الفي اللي هما الضلعين الأمامي والخلفي بيكونوا عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط وأخرج بغرزة منزلقة بالشكل دوت. احنا كده خلصنا السطر رقم 2. هبتدي ارتفع سلسلتين، وزي ما احنا اتفقنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع. أول فراغ بشتغل فوقيه عمود بلفة واحد. طيب هنوصل للمكان اللي فيه السلسلة دي هنشتغل فيه ايه؟ هنشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. فوق السلسلة بشتغل 2 عمود واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وارجع اكرر فوق العمود نفسه اهو تحت حرف الفي بشتغل عمود واحد، فوق السلسلة بشتغل 2 عمود واحد، كمان مرة 2، وبكرر العمود عمود والسلسلة 2 عمود واحد 2 في نفس الفراغ، وبكرر ده لغاية ما اوصل لنهاية السطر. وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلاص اشتغلنا بالشكل ده. واحنا طبعا اول عمود كنا شغالين فوقيه عمود بلفة، فبالتالي بسيب بقى السلسلتين الارتفاع وبروح لاول عمود اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. هرتفع سلسلة واحدة بس، وبتكون ارتفاع غرزة حشو، وبعد كده بيكون عندي على الإبرة حلقة بدخل فراغي هو أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة حلقتين بشغل ايه ألف الخيط وأخرج منهم بالشكل ده. بكون شغلت غرزة حشو في المكان دوت. هبتدي ارتفع بعد ما اشتغلت غرزة حشو 5 سلسلة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وهبتدي تحت السلاسل الخمسة دول أسيب واحد اتنين وأدخل في الفراغ رقم 3 أشغل غرزة حشو. ارجع اخد سلسلتين مسافة واحد اتنين، وركزوا في العدد يا بنات. هسيب تحت السلسلتين 2 فراغ واروح اعمل غرزة حشو في رقم 3. بعد كده 3 سلسلة واحد اتنين 3، هسيب تحتهم 2 فراغ وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو. يعني في اي حالة او اي عدد بشتغله من السلاسل بسيب من تحت فراغين بس. تمام. ارجع سلسلتين واحد اتنين، هسيب 2 فراغ وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو. ارجع تاني 5 سلسلة واحد اتنين 3 4 5، هنسيب الفراغين. انا اخر فراغ اشتغلته اهو بسيب واحد اتنين وفي رقم 3 بدخل اعمل غرزة حشو، وارجع اكرر اللي انا عملته. يعني انا عملت هنا 5 ايه سلسلة وبعد كده ايه حشو. ارجع 2 سلسلة حشو 3 سلسلة حشو 2 سلسلة حشو وارجع 5 سلسلة، وهكذا. نفس اللي احنا عملناه ده بنبتدي نكرره لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بيتكون عندنا شكل مربع بدل ما كنا شغالين ايه شكل دائري. يبقى احنا حولنا دلوقتي للشكل المربع. في نهاية السطر اخر سلسلتين اشتغلتهم بسيب تحتهم فراغين، والمفروض ان الفراغ اللي هشتغل فيه غرزة حشو احنا كده كده هيكون الفراغ الاول عندي وريدي. احنا اشتغلنا خلاص غرزة الحشو، بروح بقى فوقيها اقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل داخل الزاوية، اذا بمشي بمنزلقة تانية لغاية ما اوصل ايه للخمس سلاسل في الزاوية. هرتفع سلسلتين، وزي ما احنا عارفين هما مجرد سلاسل ارتفاع. داخل الزاوية هبتدي اشتغل 5 عمود 3 سلسلة 5 عمود في نفس الفراغ. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. واحد اتنين تلاتة، وكمان مرة في نفس الفراغ. بسم الله. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة. كده خلاص خلصنا الزاوية. طيب هيقابلني سلسلتين هشتغل فيهم 3 عمود. واحد اتنين تلاتة، فوق ال3 سلاسل كمان 3 عمود. واحد اتنين تلاتة، فوق السلسلتين 3 عمود. واحد اتنين تلاتة، وارجع تاني داخل الزاوية 5 عمود 3 سلسلة 5 عمود، وهكذا 3 عمود 3 عمود 3 عمود 5 سلسلة 5 عمود 3 سلسلة 5 عمود، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية الشكل معايا السطر. ويكون طبعا احنا شغالين دلوقتي على شكل مربع. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود بلفة بروح لاول عمود اشتغلته تحت حرف الفي بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي هو بيكون فوق كل عمود عمود زيه، لكن لما بوصل للزوايا اللي فيها 3 سلاسل بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده سلسلتين، وارجع في نفس الفراغ هو لان دي سلاسل ارتفاع فقط بشتغل عمود بلفة، وفوق كل عمود عمود. يبقى كده عندي ده عمود كمان، ومش هعد لان خلاص احنا عارفين العدد اللي احنا بنشتغل عليه، نفس العدد هو عمود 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 عمود، وده طبعا اخر عمود في الخمسة. وصلنا للثلاث سلاسل الزاوية بشتغل عمودين، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود 1 2، وارجع تاني اشتغل على بقية الاعمدة اللي هتقابلني. عمود، ده طبعا اول عمود عندي حرف الفيلي اهو يا بنات داخل السلاسل نفسها، يعني مش ده، عشان في بنات كتير بيشتغلوا اللي بعده ويفتكروا ان هو ايه اول عمود. عمود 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 لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل فيها 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وبالشكل ده زي ما احنا شايفين هكمل بقى السطر مع نفسي، عمود فوق كل عمود يقابلني، وفي الزاوية 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود. لو حابين ان انتوا تكبروا المربع عن كده بتشتغلي بنفس الطريقة. بنوصل لأول عمود اشتغلناه وبقفل بغرزة منزلقة وارتفاع سلسلتين، وفوق كل عمود عمود. حتى العمود اللي احنا اشتغلناهم في الزاوية دي بيكونوا عندي فوق من ضمن الأعمدة اللي بشتغل عليها، لغاية ما اوصل للسلسلتين بشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، وهكذا. كبري المربع زي ما انت حابة تشتغلي كمان سطر 2 3 بعد السطر اللي احنا بنشتغله ده، مفيش اي مشكلة. لو حابة ان انت خلاص تشتغلي على نفس الباترون او الشكل اللي احنا اشتغلناه، هتبتدي بعد كده بعد ما تخلصي المربعات بتاعتك تشبكي بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة، والاتنين الطريقتين وأكتر من طريقة كمان موجودين عندنا على القناة. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نشوف الوحدة بتاعتنا النهاردة مع بعض شكلها ايه. رجعت لكم تاني، وكده بكون وصلت خلاص لنهاية وحدتنا النهاردة او نهاية الفيديو النهاردة. اتمنى وحدتنا تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. طرق التشبيك بتكون بالخيط والابرة او باستخدام غرزة المنزلقة، وليهم اكتر من فيديو عندنا على القناة. اتمنى للي يحب يراجعهم ان هم ينولوا اعجابكم. فضل الله يسأل امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.